الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم يعيده أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه ترجعون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكوا على أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين قالوا إنا مهلكوا هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين قالوا إنا مهلكوا على أهل هذه القرية إن أهلها قالوا إنا مهلكوا أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون الله سمع الله لمن حمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين الله سمع الله لمن حمده
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اس مرکز میں کرتے ہیں اسی طرح ہمارے دنیا والا سے ایک بھائی مہمان ہمارے راوی کرنے کے لیے مسیح قائم ہمارے کا نئے طور بیٹھے ہوئے چیئر پر شیخ نجات صاحب کی بات میں جدید پر کی قابلیت کی اللہ تعالیٰ کو شکر احکام بنایا جاتا اور میری بات ہے اس مرکز میں آنے والی تمام احباب اور ماں بہنیں بچے بوڑھے نوجوان اور اسی طرح اس مرکز کے اجتماع کی روح رواں ہماری جماعت کے صدقوں پر اجازت کی ناصر وہ سب دعا کے حقدار ہیں آپ سے درخواست ہے میرے لیے بھی دعا کریں بہت سے لاکھ سلمان کے لیے دعا کریں ہماری حمایت کی نوازی اللہ کے پاس پہنچنے ہیں کئی کے نام دے جاتی ہیں ہمارے یہاں بابا جی حاجی فرقان پٹی صاحب اللہ کے ولی وہ بھی یہاں دعا کرتے تھے تو آج ہمارے یہاں موجود نہیں ہیں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ میں سنس نہیں ہونا ہے نہیں ہونا اس نے پرورتی ضروری ریٹ زیادہ ہے اللہ تعالیٰ یہ بھی اور سب مسلمان کی دنیا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى
تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم
سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من عليك ولا يعز من عاديت وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اللهم ارزقنا رزقا طيبا واسعا بالقرآن اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم ارزقنا من الثمرات اللهم ارزقنا من الثمرات اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اذهب البأس يا رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشفنا بتلاوة القرآن اللهم اشف أرواحنا اللهم قوي أرواحنا بالقرآن اللهم قوي أبداننا بالقرآن اللهم اشف أبداننا بالقرآن اللهم اشف أجسامنا بالقرآن اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا شاكرا وقلبا سليما ويقينا صادقا وإيمانا كاملا يا حي يا قيوم يا عزيز يا عليم يا كريم يا رحيم يا رحمن يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن الدنيا والآخرة يا وارث كل شيء يا وارثنا يا وارثنا يا ولينا يا مولانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا مولانا يا مولانا يا خالقنا يا رازقنا يا مالكنا يا مالكنا يا إلهنا يا إلهنا وإله كل شيء يا إلهنا أنت إلهنا أنت ربنا أنت ولينا أنت مولانا أنت مولانا
أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأكابرنا ولأصاغرنا. اللهم اغفر لنا بالقرآن. اللهم اغفر لنا بالقرآن. اللهم انصرنا نصرا عزيزا. أنت القوي ونحن المستضعفين. أنت الغني ونحن الفقراء. أنت الولي ونحن الفقراء. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. والله هو الغني الحميد. والله